كل السلام عليكم. من امبارح في حالة حزن جامدة جدا قلب السوشيال ميديا كلها. لو دخلت على اليوتيوب، لو دخلت على التيك توك، على اي منصة على السوشيال ميديا، هتلاقي نعي عشان الحاج جابر الله يرحمه، والناس كلها بتتكلم على وفاته وان هو توفى وحكاياته مع اولاده ووصيته وكل الكلام ده. الدنيا كلها مقلوبة بسبب وفاة الحاج جابر. طيب ايه اللي يخلي الدنيا كلها تتقلب بسبب وفاة الحاج جابر؟ الحاج جابر كان راجل طيب، وكان راجل صادق، وكان راجل قلبه ابيض، ما كانش بيكره حد، وكان حريص جدا ان هو يخلي ولاده مجتمعين مع بعض، مترابطين مع بعض. في فيديو منتشر، انا معرفش الفيديو ده حقيقي ولا لا صراحة، بيقولوا ان الفيديو ده من جنازة الحاج جابر الله يرحمه، بس لحد الآن أنا مش شايف أي حاجة رسمية نازلة من صفحة أي حد من أولاده، لأن أنا دخلت دورت، أنا مش متابع حد فيهم صراحة، بس أنا علشان أجيب مصدر موثوق وعلشان أعرف هل الكلام ده صح ولا لا، لازم أدخل على المصادر الأساسية، لأن أنتوا عارفين السوشيال ميديا مليانة ناس بس بتحاول إن هي تعمل أي ترند وخلاص عشان المشاهدات. عشان كده أنا ما أقدرش أخد الفيديو اللي نزل وأعرضه، لأن ملوش أساس من الصحة، هل هو فعلا من جنازته أو لا. فانا حبيت انوه الفيديو اللي انتوا بتشوفوه على السوشيال ميديا دلوقتي وان هو بينتمي للحاج جابر ومن جنازته. الفيديو ده يا جماعه انا بقول لكم غير حقيقي ومش مظبوط، والناس اللي طالعه بتنزل الفيديو ده وعماله تحطه على فيديوهاتها في القنوات بتاعتها، الفيديو ده فيك، مش للحاج جابر، هو لجنازه شخص تاني خالص. لحد الان ما نزلوش صور او فيديوهات عن الجنازه، ولحد الان ما نزلش صور او فيديوهات عن العزاء بتاع الحاج جابر. الله اعلم هل هم هيتكتموا على الخبر، او هنلاقي نبص في مشاهد من العزاء نزلت، او هنعرف بقى بعد كده كمان، او اي حاجه من دي. فلو في اي حاجه تمت، بما ان الموضوع حديث كل الناس، فانا هتلاقوني اول الناس بطلع اتكلم فيه. اللي مزعل ناس كتير جدا جدا، واللي مخليه ناس كتير جدا تتكلم من امبارح، هو عدم نزول حمدي ووفاء. مفيش ولا خبر بيقول ان حمدي ووفاء نزلوا العزاء، ما قربوش ناحية مصر. طيب يا حمدي انت مستني ايه تاني؟ طب انا مش قادر افهم، هو حمدي مستني ايه؟ طيب انت بمراتك بعيالك، لو ما كنتش حتى تنزل تاخد عزاء ابوك، طب انت مستني ايه بقى لما امك كمان تروح، ولما حد بقى يروح من قبل منك كمان من العيله او من اخواتك؟ الله اعلم مين رايح قبل مين، وانت هتفضل زي ما انت بتتفرج من بعيد؟ يعني يكفي انك انت ابوك مات وهو زعلان منك، يكفي الرسائل اللي قالها لك وهو على فراش المرض وكان اقترب اجله، وكان كل الناس عارفه الكلام ده، وانت ما طلعتش صالحته او بعت له كلمتين، بل بالعكس انت ابوك في المستشفى وراقد، وانت كنت بتقلع مراتك وبنتك الحجاب. فده شيء غريب صراحه ربنا. هوجه نصيحة أخيرة لك يا محمد، يا محمد يا جابر، فكر كويس أوي. أمك زعلانة منك ليه؟ أمك قهرانة منك ليه؟ أمك زعلانة وأنت عارف الأم. خد أمك يا محمد عشان أمك ثم أمك. ده اللي كان بيعمله الحاج جابر في حياته، بيحاول ان هو يراضي ولاده على بعض، ويراضي ولاده على امهم، ويخلي ولاده يكونوا برين بامهم وبيه. يعني الراجل ما كانش بيعمل غير كده في حياته على فكرة، من ايام ما كانوا ناس بسيطة، وده كان اسلوبه في الحياة اللي هو ماشي بيه. فالراجل عاش في سلام، يعني من زمان وهو عايش مسالم جدا، مش بتاع مشاكل ولا بتاع اي حاجة. بس ما اعرفش ابنه طالع كده لمين، حمدي طالع بالمنظر ده لمين، محدش عارف صراحة. مش عارف. يا رب الحلقه النهارده تكون عجبتكم، تضغطوا لايك للفيديو ده وصلنا 10000 لايك، اشتركوا في القناه لاول مره تشوفونا وفعلوا زر الجرس. اللمه اللي انتوا شايفينها دي، ده اللي كان دايما بيحاول يعمله الحاج جابر. اللمه اللي انتوا شايفينها دي في الفيديو، لان هم هنا من الواضح ان هم كانوا ناس بسيطه جدا وعلى قدهم جدا، ويعني عايشين حياه بسيطه كلهم، الاخوات كلهم بمراتاتهم بكل حاجه، من قبل ما حالهم يتغير من حال لحال. فالحاج جابر كان دايما حريص ان هو يخلي العيله تقعد مع بعض ويتونسوا ببعض وياخدوا بالهم على بعض. من يوم ما دخلت السوشيال ميديا ما بينهم والفلوس كترت معاهم، والحوارات بقى كترت بشكل مش طبيعي، ده يتخانق مع ده، وده يعاير ده، وده يعض في ده. للأسف هو الراجل حتى قبل ما يموت بقى يقول وصايا: يا جماعة خلي بالكم من بعض، انتوا اخوات، خلي بالكم من بعض، صالح اخوك يا فلان، خلي بالك من اخوك يا فلان. يا منادى واتكلم وقال، ولكن ما كانش حد بيسمع، كل واحد في وادي. وللأسف هو المصيبة ان هم اخوات من دم واحد. ماشي. انت عايز تاخدنا عليك ولا ايه؟ الحمد لله.
قلقت الناس عليك وقلقتنا. والله ما كنتش عايز حد يقلق، ما اعرفش، انتوا اللي عرفتوهم. الحمد لله على السلامة. الحمد لله والشكر ربنا يكمل شفاك على خير ويشفي كل مريض يا رب. الحمد لله الحمد لله. دي من الفيديوهات اللي كانت في آخر أيام الحاج جابر الله يرحمه، اللي كان دايما حامد ربنا وشكره على كل لحظة هو كان بيعدي بيها، سواء في الحلوة أو في الوحشة، سواء في المرض سواء في غير مرض. الراجل ده يا جماعة ربنا جعل حب في قلوب الناس من ناحيته مش طبيعي. والله العظيم أنا من امبارح معرفش حاسس كده بإحساس غريب، مع ان انا دايما بسمع ان فلان مات وفلان مات وفلان مات. على فكرة هو وجع قلوب الناس اكتر من اي حد مشهور في الدنيا بيتوفى او بيموت خلاص. يعني هو اكتر حد تحس خد حزن في قلوب الناس، معرفش ليه، غريبة. فهو ربنا من احب الله سبحانه وتعالى يعني بيوضع في قلب الناس حب ليه، معرفش. دايما احنا ممكن نسمع عن شخص مشهور مات، فنان مثلا، ممثل، مطرب، ايا كان، خلاص بقاء لله، الخبر بينزل، ممكن ناس بس تزعل لحظيا كده، والله ده فلان مات الله يرحمه. لكن انا من امبارح انا عمال اشوف الكومنتات عندي، الناس بتكتب لي ان هي بتبكي، في ناس بتبكي ومقهوره وحزينه كانها حد من اهله، كانها حد من عياله. بس اللي زعل في كل ده لما يبقى حد لا من دمه ولا من عياله ولا من اهله، يبقى حزين الحزن ده كله، واللي عايش بره مش في دماغه ان هو الله يرحمه توفى، مش في دماغه الموضوع من الاساس. يعني انا وزي ناس كتير متاكدين جدا ولا في دماغه، خلاص الله يرحمك يابا شكرا تمام، بعد يومين ثلاثه معرفش ايه اللي مستخبي. هل في ترند بقى هيطلع اليومين دول؟ لان احنا اتعودنا معاه على كده، الترندات بتاعته بتطلع في الوقت الغلط. فما نشوف، كل حاجه هتبان الفتره الجايه اللي احنا عارفينه ده كله، فلازم نبقى احنا جاهزين ومستعدين. طب هنبقى جاهزين منين ومستعدين منين واحنا بنجري ورا بعض عشان نجيب مشاهدات، عشان ناخد كلمة من هنا ونحط عليها 10، وناخد كلمة من هنا ونحط عليها 10، عشان نعمل فيديو من الهوا ونجيب مشاهدات من الهوا؟ لا ما ينفعش. اشتغل، ما قلنالكش ما تشتغلش، بس بيشتغل بالحلال، اشتغل بالحلال. اوعى تكذب، اوعى تنافق، اوعى تكذب واوعى تنافق واوعى تقول حاجه غير الحقيقه، لان الحقيقه هي اللي بتنجي صاحبها. تيجي تقول فلان الله يرحمه توفى الحاج جابر سلامه، لا والله ما بيموت الحاج. دي كانت رسالته لناس كتير حواليه، أولهم طبعا ابنه حمدي، وتاني حد طبعا اللي كان الفترة دي كان شغال تقطيع فيه جامد جدا ودعاء وكلام، أبو زياد. مش هننسى طبعا الفيديو اللي كان طالع عمله وكان شماتة الدنيا فيه علشان الراجل في المستشفى. زي ما انتم شايفين حتى الرسالة دي لأي حد، اوعى تجيب مشاهدات من هنا، اوعى تجيب كلمة من هنا وكلمة من هنا عشان بس تعمل فيديو من الهوا وتجيب مشاهدات وخلاص. فده كان مبدأ الراجل في الحياة. الراجل ده كان عنده قناة على فكرة لوحده، كان عنده قناة بتاعته هو، وكان بيطلع يعمل فيها فيديوهات بسيطة جدا كانت بتاعته، بس هو مش في دماغه. يعني كان كل فين وفين لما كان ممكن القناة دي ينزل فيها حاجة، وبرغم كده الناس كانت بتحبه جدا، وكانت تدخل تسأل عنه، وكانت تدخل تشوفه هو فين، وتروح في قنوات ولاده يقعدوا يسألوا عنه. حاج جابر لا، أنا عن نفسي والله العظيم مش متابع للعيلة دي من زمان قوي، متابعهم من قريب، من أيام ما بدأت أتكلم عن حمدي ووفاء واللي كان بيحصل. ولكن أنا بقول لكم هو الراجل ده في شيء لله، يعني أنت تبص له كده تحبه، ربنا بيوجد حب في قلبك ليه كده من لا شيء، معرفش ليه. يمكن هو راجل حكيم وراجل من زمن الناس اللي خلصت الله يرحمه، الناس اللي كنت تقعد معاها تسمع بس كلام حلو وكلام فيه حكمة وكلام فيه حاجة يعني تطلعك لقدام. ممكن ده السبب اللي يخليك دايما تتعلق بيه، عشان فيه ريحة من ريحة زمان والناس بتوع زمان. فمش هقول غير الله يرحمك يا حاج جابر، ربنا يرحمه وربنا يحنن قلوب عياله على بعض. احنا نتمنى ان احنا نصحى نلاقي حمدي مصالح فلان وفلان مصالح علان، وكلهم حبايب وكلهم متجمعين، ونشوف الناس، لان انتوا المفروض مثال وقدوة لناس تانية. انتوا مشاهير دلوقتي، فانتوا المفروض قدوة لناس غيركم، انتوا بتخلي الناس تقلدكم في اللي انتوا بتعملوه،
سواء انت بقى قلعت مراتك او لبست مراتك، في ناس ممكن تقلدك لان هي الناس دي بتحبك، وفي ناس هتنفر منك مش هتحب اللي انت بتعمله. بس لو واحد بس فكر يقلدك ويعمل زيك هتشيل ذنبه مدى حياتك وهتتحاسب عليه. فده اللي احنا بنعمله، بنحاول في القنوات بتاعتنا ان احنا ما نوجهش الناس للغلط. ده اهم شيء، ما نوجهش الناس للغلط وبس. الفيديو بتاعنا خلص لحد هنا. لو وصلت معايا لحد هنا خليني اقول لكم ان انا بحبكم جدا. لو لسه ما حطيتش لايك حط لايك، ولو ما اشتركش في القناه اشترك في القناه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. كان معاكم وسام، سلام.